باعي، احنا عندنا الوحيدة زهراء ما تحكي، يعني شوفن هي شاطرة البنية ونعرف بيها شاطرة، ها، بس هي تخجل، خجولة شويه، خجوله. okay زهراء، اوعدك وعد وقدام الطالبات هاي كلها، اذا تحسن مستواك التدريسي وصرتي شاطرة، وانتي اصلا شاطرة، تعرفين تقرين وتعرفين تكتبين، بس انتي ما اعرف ليش تستحين من تقومين، يعني ويا كل المعلمات، الك هدية ما متوقعتها، وشرط اني اطلعش بلا اصطفاف، تمام؟ اطلعش بلا اصطفاف، okay؟ طيب وعدينا، قولي ايه. والله سمعين صوتك؟ قولي نعم ست، اوعدك انه انا راح اكون شاطرة، شو تقولين؟ يلا قولي، قولي اوعدك ست. عافية، اكون شاطرة واقرا.